السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا البارت ال15. لابا دفعته حيل وعطت بيه. راهب كاف اصحى شبيك تخبلت. كنت كل ما احكي يضربني على خدي. احس وجهي تبنج من كثر وقوة ضرباته. رفعت يدي غطيت وجهي بيهم وابكي ينشه. مستحيل يكون هذا نفس الشخص اللي حبيته وسلمت قلبي وامنت بيه. لزمني من ايدي ودفعني على الشرباية. وقبل ما يوصل قبل لا يوصل يمي نهضت بسرعة. بس هو أسرع مني دفعني وقعد على رجليه حتى يقيد حركتي. ما أعرف ذاك اليوم شنو صار من الخوف والرهبة. أعصر دماغي حتى أستذكر الأحداث. لزمت إيده وأنا أبكي وأعيط بصوت عالي وأريد أحد يسمعني ويخلصني من الوحش اللي قدامي. ما لقيت روحي غير عضيت إيده بكل قوتي. حسيت أسناني طبعا على اللحم لما طلع دمه. ضربني على وجهي بقوة كأنه يعاقبني على عضة إيدي. لحد هاي اللحظة وأنا أتماطل وياه. عبالك عندي قوة الظاهي قوته. ما أعرف منين جتني هاي القوة والشجاعة. صرت أدفع بيه وأعيط. بس كان لا حياة لمن تنادي. كنت أدافع عن شي غالي، عن شي حافظت عليه سنين ومستحيل أفرط بيه حتى لو كان بالحلال. لحظات أشبه بالموت وخوف ورعب وبكي وتواسيل. الشخص ما كان يسمع كل تواسيلي. ما كنت أقدر أتحرك لأن ضخامته ومقيدني على الحركة. حسيت نفسي اختنقت. إيدي اثنين هن مقيدهن يا راسي بيد وحدة حاكم غضبتي عليها. أحرك براسي الجهتين وأتوسل بيه يبعد عني. اقترب يم إذني وصار يهمس بحدة أشبه للأمر. راهب أنتي وأبوك نفس الطينة. إحساس خسارتك شي غالي صعب. انتهك حرمة جسدي بدون رحمة أثار هجوم تركهن بروحي قبل جسمي. ابتعد عني. وأنا بقيت نايمة جامدة مكاني كل ساعة وأقول هذا كابوس وعلى ساعة أصحى منه. وقلبي على قوة ودقاته يريد يفر من بين ضلوعي. أنا مراسي مو طبيعي كأنه عيوني تريد تطلع. نهض من يمي لبس ورجع الباب وراه. أريد أستجمع قوتي وأنهض بس طاقتي تخوني وأرجع أقعد. ما أقدر أوقف. خوف ورعب صدمة خيبة خذلان كل ذني حسيت بهن بعد الصح. سحبت الشرشف غطيت روحي وكلي أختض مثل السعفة. أحس سنوني يطقن سن يطق بسن. ما مستوعب شنو شي من اللي كان اللي يصير. بس بعد شوية فتح الباب وإجا قعد يمي عسى بس مطيني ظهره مدندق لازم راسه باثنين ايديه منتج على. بقيت ساكتة ودموعي تجري. أريد يبرر لي فعلته. همست بصوت وأهن وقوة يفهم مني الكلمة بسبب شهقاتي. ليش هيك؟ شنو سويت؟ راهب بنتي، انتي بنتي. بقيت بمكاني أحس روحي جثة هامدة. روحي تركني وراحت. نهض من مكانه توجه لكنتور طلع عباية إسلامية شمرها علي. راهب دقايق ألقاش لابستها ونازلة. لارا تركني وطلع. دخيلك ربي ساعدني جاي يصير وياي. قمت وأنا أجر ذيال الخيبة. لبست الجبة فوق ملابسي مشققة. كل شوية أدوخن أحس راح يغمى علي. لزمت بالحائط والقاع تفتر بيه وببالي شي واحد ليش هيجي سواه وأنا ما أحبه. نزلت شفته ينشف بشعره شمر الخاولية ولبس الزي العسكري. انتبهت لعيونه حمر حيل وشافني نزلت دا وجهه. عرفته يبكي ما يريدني أشوفه. كمل وحكى بدون ما يباوع لي. راهب كملتي حتى الروح. لا رجلي يعرشن وحيل ما بيه. أظل واقفة قعدت على الغنفة قدامه. التفت التفتت شفت قدامي على الميزة نفيس. ما لقيت روحي غير قمت بسرعة كأنه أريد أبرد نار قلبي من أشوفه ميت قدامي. سحبت الدنافيس وتوجهت عليه فجأة. التفت لي ولزم إيدي عصرها بكل قوته. حسيت أصابعي تكسرت. راهب تركي لا روية. كل كلمة يضغط على إيدي أكثر. أسمع أصابعي طقطق بيده من الألم. تركت الدنافيس. اتركني كافي مو أخذت الشي اللي تريده. عليش مخليني يمك. قربني منه أكثر ولزم شفتي بأصابعه. حيل أحسن شلعت من حجه من بين أسنانه بصوت حاد. راهب عيدي الحكاية وقسم برب العرش العظيم إلا أكسر سنونك بحلقك. مرتي انتي لا تنسين هالشي حلالي قدام شرع الله والقانون. لارا كرهتك. راهب مو أكثر مني. لارا نتر بوجهي وقف قدامي كأنه ما مسويه شي. قلت له وأنا أبكي وأضرب على صدره بحرقة روح شنو ذنبي وشنو سويت لك حتى أستاهل منك هيك شي؟
قدمت لك كل الحب والاهتمام وحبيتك على عمى عيوني، وما طلبت منك مقابل. تالي هاي جزاتي تجازيني ببنت ليل تجي تخطبني؟ هذا مقامي وقدري عندك. بس أريد أفهم شنو أذيتك. طول عمري أنا أتمنى يكون عندي ابن عم يكون إلي سند ويحميني، وتالي يوم أتحقق حلمي تخسرني. كل شي بيدك يا ابن عمي يا محترم. راهب كل اللي يصير بينا بسبب منه. لا وأنا شنو؟ ولك ما صرت بعينك، ما وقفت بعينك حبي. راهب جبرني وعي... جبرني وعيشني العشته، وتعاي ذيك الساعة عاتمة. لا مع الأسف عليك، انت زعلت حبك من قلبي بصورة بشعة، ومن اليوم ما راح تشوف مني غير الحقد والكره. راهب اسمعيني زين قبل ما اخذك، خلي احط الخيارات كلهن قدامك، وللأسف ما قدامك غير خيارين. الأول أنا والثاني أبوك، وراح أنطيك احتمالات السيئة لأي اختيار ما بين الاثنين. لا بأخذ الأوراق اللي كانن موجودات على الميز عبارة عن ملف، حطهن قدامي. راهب فرضا اختاريتي أبوك، الاحتمال السيء الأول أشمره بالسجن وأخليه يعفن، والملف هذا يكفي يشمره ورد الشمس، والله لا أخليه يكره روحه بالسجن. ولا تنسين عندي شهود، والملف رجعت فتحته من جديد. يعني بين قوسين السالفة راكبة أبوك من ساسة الراسة. والاحتمال السيء الثاني، بما أنه هو السبب دمار عائلتي وقلبي ما يبرد إذا ما أشوفه ميت مثل الكلب قدامي، فبهاي الحالة عادي أدزله واحد للسجن يطعنه لو يسممه، وإن شاء الله يموت قولي آمين. لا رفعت عيني إليه وما مصدقة الوقف قدامي هذا نفس الإنسان اللي أمنت بيه وسلمت قلبي. قلت له للأسف كنت بنظري أحسن شخص بالكون، لأن ظنيتك تستاهل حبي، بس طلعت فلسين ما تسوى حرامات، ومتندمة بقد شعر راسي لأن سلمت قلبي الإنسان الغلط. شوهت صورتك بنظري بحيث ما صرت أشوفه غير شخص. ولو يرجع بي الزمن أفضل ميتة بذاك الوقت لو اللي شفته بي، ويا ريت ساحقني ولا كاسمني بهالطريقة هاي. بس أخذت هالكلمة مني وعد راح أدفعك الثمن غالي. رهب إذا كملتي كلامك خلنا نعطيك احتمالات الاختيار الثاني. بحال إذا اختاريتي تجين وياي وتتركين أبوك، راح أتركه لين فلوسي ورجعت لي وفوقان حلاوة التعويض. لا باوعلي من فوق لجوا، وقمص يقصد الحلاوة أنا بلحظتها كرهته قاطعت. راهب وهسه بالله أروح، لأن ما ظل صبر أريد أشوف السيد الوالد هو بقمة انهياره بعد ما خليته على الحديدة. لا لو قمت وأنا مستحقرة نفسي ومحملة روحي ذنب صار ويا أبوي، لأن ما مصدقة أبوي هيك يسوي بأخو. هذا أبويا مو سهل أصدق بالحكي اللي ينقال عنه، وحتى لو شفته بعيني ما أقدر أكرهه. طلع قدامي وأنا أمشي وراه، وأجد بذيال الندم والخيبة وراي. صعد بالسيارة وأنا قعدت ورا، ورفعت راسي شفت عدل المراية وجهتي وابتسم باستهزاء كأنه يقلي إلك عين تباوعيلي بوجهي بعد ما دمرتك. بس كنت أتعمد أباوعله حتى أكرهها أكثر وأكثر، حتى اقتلع جذور حبه من قلبي للأبد. كنت أبكي بدون صوت ما يسمع غير صوت الناشق. رفعت صعب تحب إنسان كل هذا الحب وتآمن بيه وتشوفه بعينك، هو كل شي ما تشوف غيره، لأنه يكون تارس قلبك وروحك وعقلك. تحس يوصلك بحبه سابع سمة، وما تكتشف كذبه راح يكون سقوطك مدمر. تحس نفسك كل جزء منك بمكان. يا ما كنت أنام بالليل قبل ما أفكر شلون راح أرتب نفسي إليه بيوم عرسنا، وشلون راح أعيش وياه وأسعده، وشلون راح أحافظ على حبنا وحياتنا. كانت هاي احتمالات البسيطة ويا الشخص اللي أمنت بيه أو وثقت بحبه، بس للأسف طاع عني 1000 طعنة بدون ما أستاهل هذا الشي منه. وصلنا البيت أهلي وانقبض قلبي خايفة من اللي راح يصير. ما أريد أشوف أبوي وأخوتي بهيج موقف صعب، والأصعب كان الاختيار. أما الاختيار أبوي وأدمر عائلتي، أما أختار راهب وأدمر نفسي. ضحكت على تفكيري نفسي ليش هو شبقة حتى دمر أكثر. نزل قدامي وقف بكل شموخ، رفع موبايله سمعته يحكي ويا واحد. بسرعة وقفت سيارة يمنه، نزلوا منها اثنين لابسين نفس الزي مالته. واحد شايفته وياه الأسطورة، والثاني أول مرة أشوفه وياهم اثنين زلمة كبار بالعمر. سلموا عليه ودخلوا. راهب أنا مو هيك
بس نار الانتقام بصدري وروحي عمتني وخلتني ما أشوف دربي. كل الأفكار اللي أدمر جلال وعائلته مهما كان الثمن أسحقهم كلهم بدون رحمة. راح أرد له نفس الكاس اللي شربنا منه، ومثل ما دمرنا أدمره هو وأولاده، إلا دفع ثمن سنين العوز كلها. ما كنت حاط ببالي أتقرب له بهاي الطريقة. انتظرت العرس وبعدها أبدي بانتقامي، بس من سمعتها تقول ما أريدك نار شبت بروحي، وساعتها تأكدت إنها إذا تركتها مستحيل ترجع مرة ثانية بدون تفكير وبدون وعي. تقربت منها حتى يكون خوف بداخلي تبتعد عني للأبد. تركتها وطلعت. أنا مش مئز من تصرفي حتى لو ردت أنتقم، بس ما ردت أنتقم منها بهذا الأسلوب. نزلت جوا وتركتها فوق، والأول مرة أبكي. ما أدري ليش الحقد والكره اللي بداخلي انولدن وياي وكبرن وياي. عشت عمري وأنا أخطط أنتقم من جلال، ولا عشت طفولة حلوة مثل الأطفال بجاه أبويا، ولا من كبرت ارتاحيت. شبع الضيم وتعب، والدرجة قست روحي وقلبي قسى، وحتى جلدي قسى من قد الدق والكتل. وقفت جوا الماي وأنا أتذكر الخوف بعيوني وتواسيلها تمن بإذني. اللحظة بدت أصعد إلها ألمها لحضني، واعتذر منها مليون مرة حتى تسامحني. لو أبقى عمري كله أطلب رضاها. فجأة رجعت بيها ذكرياتي، كل شي صار بيها مر قدام عيوني مثل الشريط. رجعت حقد على أبوها وعليها، خليت قدامها احتمالات دخول أبوها للسجن. بدت تحط ببالها إذا اختاريتها راح أموتها، وهذا اللي أتمناه يموت جلال وأرتاح منه. أخذتها وطلعت لأول مرة أشوفها مكسورة، وأنا السبب بداخلي امتلكني الندم. شنو ذنبها أحاسبها بذنب غيرها وأحملها خطأ ما اقترفه، بس بنفس الوقت يرجع شعور الانتقام بداخلي. وصلنا البيت جلال، نزلت وبالي شي واحد، شلون راح تكون ردة فعله من يدري سحبت البساط من جوا رجليه ووصلته. كان باب البيت الرئيسي مفتوح. دخلت أنا وقاسم والضابط مرتضى، التجار الاثنين اللي كانوا شهود على القبض، حتى حاسب حساب الكل شي. دخلت بخطوات ثابتة وسمع الصوت مرته واصل للشارع وهي تعد وتصف. اتفاجأوا من شافوني بهذا الوقت. عرفت وصل الخبر واكتشفت من وراه خسارته. من شافني طفر من مكانه واجا باتجاهه مثل الثواب الهارج، يريد يضربني وابنه وراه مرته. رفع ايده بعد يضربني، وانا اطول منه واضخم بحركة واحدة دفعته بعيد عني. صاح وهو يضرب عليه وجهه مثل النسوان. جلال ولك فهمني انت منو؟ راح ابتسمت باستهزاء وانا مخلي ايدي بجيوبي. قلت له تريد تعرف انا منو؟ ولكن نقيب راهب ضياء الدين ياسر الياسري، ابن اخوك اللي بقت حلاله ومات بسببك.